أحبة المصطفى صلى الله عليه وسلم، لقد كان للحبيب صلى الله عليه وسلم المكانة السامقة عند أصحابه رضي الله عنهم، حتى كانوا يفدونه بأنفسهم وأموالهم ولا يقدمون عليه أحداً أبداً حباً ووفاء. وكان عليه الصلاة والسلام يبادلهم حباً بحب ووفاء بوفاء. فهذا زيد بن حارثة لما نزل قوله سبحانه: وما جعل أدعياءكم أبناءكم، خيره المصطفى صلى الله عليه وسلم بينه وبين أبيه وقومه، فاختار النبي صلى الله عليه وسلم وقال: والله لا أختار أحدا غيرك. ويوم بدر لما شاور النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه قال سعد بن عبادة: والذي نفسي بيده لو أمرتنا أن نخيضها البحار لأخذناها، ولو أمرتنا أن نضرب أكبادها إلى برك الغماد لفعلنا. فسر رسول الله صلى الله عليه وسلم لذلك، وندب الناس فانطلقوا حتى نزلوا بدرا وانتصروا. الله أكبر. وإذا ذكر الوفاء فلا وفاء أغلى وأعلى وأسمى من وفائه لزوجته خديجة رضي الله عنها وأرضاها في حياتها وبعد وفاتها. روى الإمام أحمد في مسنده عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا ذكر خديجة أثنى عليها فأحسن الثناء، وقال عنها: لقد آمنت بي إذ كفر بي الناس، وصدقتني إذ كذبني الناس، وواستني بمالها إذ حرمني الناس. الله أكبر. لم ينس وفاءها حين واسته وآزرته أول ما نزل عليه الوحي، وقالت: والله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكلب وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. متفق عليه.